لما هلك الأنبا شنودة، تعرفون أنبا شنودة الهالك الأخير؟ طبعا هلك يا إخوانا ليست مذمة. الله فيما قال في سورة غافر عن مؤمن آل فرعون قال ولقد جاءكم يوسف بالبينات حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. فهلك غالبها على من لم يبق ولدا. إن امرؤ هلك ليس له ولد، وقد يكون هذا المرء صديقا. فلما أقول هلك بالعادة وتفكروا أنه يعني هذه مذمة، ولكن لو أعلن مذمة لقلت. فلما هلك هذا الشنودة تبعه أجلكم الله، أنا أدين رب هذا البيت أن أفسق فساق هذه الملة خير منهم. رجل يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله يبيت على معصية ويفيق على معصية خير من ذاك. فهلك. ففي مجلس النواب المصري هذا بقية السلف، الإخوان في فرقة في مصر بيسموا أنفسهم الإخوان الكذا، الكلمة التي تلي ثقيلة عليه. هذه المسلمون قيل المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. طب ما بالك يا ابن إبراهيم لا يسلم من لسانك أحد؟ لا يسلم من لساني عدو لله ولرسوله. فمجلس الشعب قاموا وقفوا أظني شيك، لا وقفوا وحدان. السلفيين رفضوا. الإخوان دعوا إلى وقفة حداد. نعم أنا أذكر مثل هذا. أخي إذا هذا خطأ رده ليس بشيء. أذكر أنهم يعني وقفوا لها، ووقف واحد اسمه سيد عسكر من علماء الأزهر من فرقة الإخوان، سمعته ورأيته. وقف فقال، طبعا تطوع يعني ما حدا قال له قوم، ما حدا ألجأه إليه، هو بيقول رفع يده تطوعا. فقام فقال الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إي والله أنا بقول قولوا إنا لله وإنا إليه. مصيبة مش أن هلك الأنبا، مصيبة في هؤلاء. ثم قال عسكر الأزهري الإخواني رقيق القلب رقيق الفؤاد حليم رفيق هين لين إلا على المسلمين. قال إن القلب لا يحزن وإن العين لتدمع. طبعا هو الآن بقى يقول أترى أمريكا تسمعني؟ تراهم سمعوني، الغرب سمعني، إن شاء الله سمعوني حتى يعرفوا ودنا ورحمتنا وعداوتنا للمسلمين. ودهم هنا أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. إن العين لتدمع وإن القلب لا يحزن. مين قالها؟ عليه الصلاة والسلام. فهذا في ابنه إبراهيم. لما قبض إبراهيم كانت نفسه تقعقع، كان 18 شهر لما قبضه الملك. أتوا به للنبي فجعله في حجره ودمعت عينه. قال يا إبراهيم اسمع ما أجمل الكلام، إنا لا نملك لك من الله شيئا. كثيرا ما أتوه
بأطفالهم وعيالهم ومرضاهم، فدعا واستجاب الله فشفوا ونفعوا. فلما أمسك إبراهيم كأنه أوحي إليه: لا تسل، مقبول. قال: إنا لا نملك لك من الله شيئا، إن القلب لا يحزن وإن العين لا تدمع. فقيلت في إبراهيم بضعة من محمد عليه الصلاة والسلام تقولها في الأنبا شنودة. كان يبيت على شرك ويفيق على شرك، وكان من أئمة الكفر. على ما تحزن وعلى ما تدمع؟ شيطان. والله لو ملك الأنبا شنودة أن يجعل مصر والجزيرة العربية مشركين لفعل. فعلى ما تحزن؟ على ما تدمع؟ عرفتموهم أخوان؟ حدثتكم مرة أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: من راى الله به، ومن سمع الله به. ماذا يعني؟ يعني الذي عمل عملا يرائي به الناس، يعني عمله رئاء الناس، راى الله به الناس. يعني إذا أردت بعملك أن يراك الناس، اسمع: جعلتك عرضة لرؤيا الناس. بتحب يعني أن يروك، سأجعلهم يروك، ولكن أحببت أن يروك كما تحب، أريهم إياك كما لا تحب، لأنه ما أردت بعملك وجه الله. قال: ومن سمع الله به. فكان كلامك ليقول الناس: اسمعوا مقالة فلان، سمع الله بك، اسمعوا عن فلان. فالإخوان وأمثالهم كانوا وكانوا. اليوم الناس يرونهم على الفضائيات فيما لا يحبون أن يروا فيه. مشاكلهم وشقاقهم وانشقاقهم وسباقهم المحموم ومنافساتهم، هذا بيقدم مرشح وهذا الثاني، وقد وعدوا الناس ألا يفعل، وعدوا وعاهدوا ألا يقدموا مرشح. لمين؟ تدعو للأنبا شنودة به. فأنا أقول، ومن قبل ما يوسف القرضاوي لما مات أبوهم اللي في الفاتيكان، سأل الله أن يعوضهم وأن يعني وترحم عليه فأنا أسأل الله ألا يبقي من مثله أحد. آمين. أنا أسأل الله ألا يبقي إماما للكافر ولا إمام شرك ولا عدوا لهذا الدين إلا أخذه من توبه. واضح؟ إذا رجع ابن مريم سيأخذ هؤلاء في حجره وحضنه. أمير السلام، شو هيك ابن مريم زي ما بيقولوا؟ اسمع، قال عليه الصلاة والسلام: إذا نزل لا يحل لكافر يجد ريح نفسه إلا مات، ونفسه ينتهي حيث ينتهي طرفه. ابن مريم. طب مين الكافر؟ مين الكافر؟ ما بصيرش تقولوا اليهود والنصارى كفار يا اخوان، احنا صرنا في القرن ال21 ولا قديش عند يوسف القرضاوي؟ احنا في القرن، احنا عند المسلمين في القرن ال15. عند الكنيسة القرن قديش؟ 21 شيء 21. نعم. فصرنا يا اخواننا في القرن ال21 وصرنا القمر، وانت بتقول لي اليهود والنصارى كفار. لازم يكون عندك شيء من الاتيكيت، ولو محوت السنن وبدلت الكتاب ما بصير. يعني خالد الجندي اظن اسمه خالد الجندي بيقول هذا الكفر يا اخواننا ليس كما تظنون. يعني الكافر مش كما تظنون شيء بغيض، لا، الكافر هذا الذي لم يقبل، هذا لم يقبل دين الكافر. فيعني تكلم فيه كلام إذا سمعه السامع يحب أن يصير كافرا. صدقوني يا أخوان، يعلم الله. يعني زين الكفر زينة
بصير تقول ليتني كنت كافرا. أعوذ بالله. هذول سحرة أخوان عجيبين. ولكن أقرأ عليكم ما يرد السحر. قال الله إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا. لعن الذين كفروا من أهل الكتاب، يعني اليهود والنصارى. لعن الذين كفروا. من الذين كفروا؟ كل من لم يؤمن بنبي الله فهو كافر. الآية لما يقرؤون من سورة المائدة لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. جعل زي الأنبا شنودة ولا ألين من قلبه ولا. هذا كان في تحت إخواننا الكنوس في محاكم تفتيش وفي مغر سحر ويعني قبور شرك، نصائب لا يعلمها إلا الله. إذا نزل ابن مريم واختلعنا حجارة الفاتيكان ستعلمون. انتظروه. كان النبي ينتظره في حياته. بلغني أن أحد جهال العصر وبعضه كثير يزعمون أن ابن مريم لن يرجع، ولعلنا نجيب في هذا أن ابن مريم راجع لا محالة، وأنهم ضلوا لا ريب. مجد الله. فقالوا أن ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. اسمع الآية التي لا يتمونها. اسمع: وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع. يعني لما يسمعوا القرآن تفيض أعينهم من الدمع مما عرفوا من الحق، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. هذول هم شيء. الأشند نودة والنيافة فلان والمطران والأرشمندريت هذول ايه؟ واضح انه الآية ليست فيها شيء. الآية في من آمن منهم. أما الذي لم يؤمن قال عليه الصلاة والسلام والذي نفسي بيده. طبعا هذه تطال الأنبا شنود وكل مشركين نصارى. قال عليه الصلاة والسلام هذا الحديث، قال والذي بعثني بالحق لا يسمع بي أحد من هذه الأمة ولا يهودي ولا نصراني ثم يموت ولا يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. في كلام بعد هذا؟ ما في كلام.